عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإن شاء الله تكونوا طيبين وأموركم في السليم. اليوم راح نناقش أو نتكلم عن واحدة من العادات السيئة الموجودة في السودان، ألا وهي الختان. والختان ده أنا قاصدة مخصوص ختان الإناث، يعني الطهارة حقة البنود أو الطهور زي ما بسموه. خلاص، طبعا الطهور ده بيمارس في عدة دول، ما السودان بس، خلاص، لكن ما كل الدول، يعني دول معينة هم اللي بيمارسوه للحين موجود. اوكي، بيقول لك في السودان خفة، اوكي، او مثلا منعوه تماما، مثلا منعوه ما يمارسوه، لكن تحت في بعض الاسر وخصوصا برا في الولايات بيمارسوا هذه العادة. خلاص، طبعا في ناس نهائي ما بيمارسوا، وفي ناس بيمارسوها للحين موجوده. يعني في مفارقات، بتلقى مثلا بنت عمرها 30 سنه ما مطهره، وبتلقى بنت عمرها من 6 شهور لغايه 12 سنه بيطهروهم اهلهم. ليش؟ لانه دي من عاداتهم. ودائما اللي بيطهروا منه بيطهروا الاسر اللي بيكون مثلا فيها حبوبه او امهم كبيره، خالاتهم مثلا الحي كلهم بيطهروا. اوكي، او مثلا النسيبه، خلاص، مثلا بنت قدرنا كده عندها بنت والداها عمرها مثلا نقول 3 سنه، خلاص، طوالي هنا الحبوبه ولا النسيبه، خلاص، ما في باله الا انه طهروا البنت دي. لو ما طهروا البنت دي ما راح ترتاح. خلاص، اللي هتقوم تزين في راس البيت لو كانت دي بنتها، او النسيبه من هناك بتزين في راس الولد، يعني في ولدها. اوكي، طهروا البيت. ليه ما طهرتوا البيت؟ البيت دي لو ما طهرتوها بعدين هتبقى للطهاره قاسيه وما راح تبرى بسهوله، ولازم تطهروها. وفي بعض الامات بيصل لدرجه العفو، بيقول اللي بنات ما عافيه منك لو ما طهرت بنتك. خلاص، يلا هنا البنت بتقوم شنو اللي هي الام، بتقوم تشيلها العاطفه وطوالي بتميل لامها وعايز ترضي امها وعاوزه عفو امها، وبتنسى منو؟ بتنسى الطفل الصغيره البريئه وبتمشي تطهرها علشان ترضي امها. خلاص، حتى لو هي من جواتها ما مقتنعه بس عاوزه ترضي امها. المفروض في الحاجات دي يعني يفصلوا الرضا من الحاجات اللي مثلا بتسبب ضغوطات ومشاكل، وخصوصا هي جريمه. الشهاده لله هذه ما عاده، يعني تعتبر عاده، تعتبر جريمه في حق الطفوله، جريمه في حق البراءه. اوكي، لانه الطفله دي من جات للدنيا ما عارفه في حاجات، يعني مثلا رجاها منتظراها. الاطفال بالذات بيحموهم منه امهم وابوهم، يعني بيقفوا في وش المدفع عشان يحموهم. يعني الام والابو هم اللي بيحموا الاولاد. يعني اي شيء، مثلا لو في زر رشاها بالمويه بيرشوه بالدم علشان يحموا طفلتهم دي. خلاص، يلا نعم تجي امك تقول لك طهر البيت دي، هنا تقفي لها طوالي، قول لها شوفي يا يما اي شيء تقول لي اعمليها انا بعملها، بس الحاجات اللي فيها مضره والحاجات يعني مثلا لاولادي حاجات بتضرهم صحيا جسديا نفسيا انا ما راح اعملها. وانا معلش يا يما في الحاجه دي انا ما راح اطيعك، عديل كده. خلاص، يلا نعم نيجي نطهر البيت دي. اول حاجه يعني ما بيستشيروها، وحتى لو استشاروها ما عارفه هي يعني شنو طهاره. خلاص، طوالي مثلا بيمشوا يطهروهم. مثلا الطهاره دي هي شنو؟ بيقطعوا جزء من فرج المراه، اوكي، او اجزاء موجوده في فرج المراه بيقوموا يقطعوها. خلاص، في ناس بتختلف، في ناس بيعملوا قطعه خفيفه بس نظام يسكتوا الاهل، اوكي، او في ناس بيعملوا قطعة وربطتين. خلاص، ولا في ناس بيمارسوا الختان الفرعوني، وهذا الختان أسوأ أنواع الختان. خلاص، كيف؟ لأنه بيقطع كل شيء. خلاص، وبيخيطوا الفتحة اللي ربنا عاملها هذه اللي بتساعد بعدين في البيبي يطلع من بطن أمه. يعني مثلا المنطقة دي نعم ربنا خلقها لعدة أسباب. السبب الاول يعني خلقتها كده، خلاص، التصميم بتاعها كده. السبب الثاني علشان تساعد تسهيل البول. خلاص، السبب الثالث نعمل البنت تجيها الدوره، يعني تنزل بسهوله وبسلاسه، يعني ما يكون في صعوبه. السبب الثالث بعدين نعمل تتزوج عندها اهميه، يعني مثلا للزواج عندها اهميه، اوكي، وما في داعي للشرح الكثير. تاني عندنا نمرة 4 بعد الزواج إذا ربنا رزق ببيبي مصمم المكان ده إنه تلد به المرأة.
خلاص. يعني نقطة البداية لما يجتمعوا الأم والأبو، خلاص، نقطة البداية حق تكوين البيبي بتجي عن الطريق ده، ماشي. وبعدين لما يجي طالع من بطن الأم بيجي عن الطريق ده، إلا حالات شاذة، بعض الحالات في نسوان بيلدوا ولادة قيصرية. في الحالة دي بتكون تعثرت انه في سبب انه حماهن يولدوا طبيعي، لكن المرأة مصممة تولد طبيعي، يعني لا يساعدوها ولا شيء، مجرد ما يجيها وجع هي بردها بتنزل البيبي ده وبتقوم بعد ساعتين تقوم، خلاص. لكن الطهارة دي بتعرقل حاجات كتيرة، وممكن نعمل حلقة تانية عن النفساء علشان احنا ما نطلع خارج الموضوع. تمام. يلا المنطقة اللي بيجي يقطعوها ولا الحاجات اللي بيقطعوها وبيزولوها من فرج المرأة دي، ربنا خلق عندها وظائف، وانا ذكرت الوظائف خلاص. يلا مثلا في حاجات تانية في جسم الانسان عندها وظائف، يعني الانسان ده كله لو جينا مثلا حلحناه ولا فتفتناه كده بتلقى كل منطقة ربنا خلق عندها وظيفة وما خلق عبث. اوكي، مثلا لو جينا العين مهمة الشوف، الانف مهمة الشم، الخشم اللي هو يتكلم ويتذوق وياكل ويشرب ويقول الكلام السمح ويقول الكلام الكعب، يعني عنده عدة حاجات. عندنا الأذنين بيسمع، عندنا اليد بيتهبش وبتلمس وبتشيل وبتنزل، عندنا الرجول بيمشن، عندنا البطن دي بيتهضم وبيتعمل حاجات كتيرة، في حاجات كتيرة. علشان كده الحاجة دي كمان عندها أهمية، فنحن من نزيلة بنزيل الأهمية بتاعتها وبتسبب أضرار كتيرة للبس، سواء كانت صغيرة سواء كان كبيرة، من هي صغيرة لغاية ما تكبر وإن شاء الله لمدى الحياة هي راح تتعذب. تمام. يلا مثلا لو أصلا نحن ده النزيلة، يعني مثلا ليش ما زلنا الأنف؟ أوكي، يعني مثلا لو جينا الأنف دي مثلا هم بيقولوا لك نزيلة لعدة أسباب. السبب الأول مثلا بيقول لك حفاظا على الشرف، نمرة 2 مثلا بيقول لك زينة للرجل، نمرة 3 بيقول لك المنطقة دي بتطلع رايحة كريهة، اوكي، الحاجات دي مثلا بيشيلوها عشان بتسبب رايحة كريهة. نمرة 4 بيقول لك مثلا البنت من تيجي تبول وهي صغيرة ما تطلع صوت، يعني ما لا حياة في الدين. انا اشرحها لكم كيف. بيقول لك ما الشرشر، يعني مثلا هي قاعدة تبول في الحمام ما تطلع صوت كده دي، يعني علشان كده بيقوموا بيقولوا المجاري دي علشان ما تطلع اصوات. الحاجات دي انا بيجي ناقشها. اوكي. يلا مثلا عندنا الطفله دي طبعا هي نحن حكينا هي ما بتعرف طهور زي شنو. اوكي، انت خليها لغايه ما تكبر، اوكي، واشرحي لها الحاصل. مثلا البنت اسمها فاطمه ونحن نطلعها فطومه، خلاص. بعد ما تكبر مثلا نشرح لها نقول لها يا فطومه مثلا شوفي نحن عاوزين نطهرك، بس الطهور دي سلبياته كده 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 كده، وهي نهايه ما عندها ايجابيات. الطهور الشهاده لله. تمام. يلا مثلا ربنا خلقها كده كده لانه حصل فيها بتعمل كده وبتنزل كده وبتزيد كده وبترفع كده، وقوم نذكر لها كل السبب اللي خلق ربنا به المنطقه دي، خلاص. فقوم يخيروه حتى لو هي اختارت السلبي او الخيار الكعب حق الطهور نحن نمنعها، لا، لانه نحن دارين صالحه. اوكي، بس الام هل بتيجي تمارس الطهور دي اكيد بتكون مطهره، طالما هي اقتنعت انه تطهر بنتها معناتها هي مطهره، ماشي، حتى لو ضغطوا عليها او ما ضغطوا عليها هي مطهره، خلاص. اوكي، انت طبعا مثلا الطهارة دي عانيتي منها من وانت صغيرة لغاية ما انت الحين متزوجة وكبيرة، لو عندك 6 ولا 7 حتى اولادك بقوا رجال انت بتكوني بتعاني منها، لانه الطهور دي مثلا الحاجات السلبية بتاعتها شنو؟ اول حاجة بتسبب التهابات، احيانا في بنات بيموتوا هم بتطهرن، اوكي، اثناء الطهارة او بعد الطهارة، وبتسبب العقم، والدورة ما بتنزل بسهولة، يعني مثلا بتكون مقفل البيت والدورة ما بتنزل، تقوم تتراكم جوا وتسبب لها لحمية، اوكي، بمرور الزمن بتسبب اكتئاب، بتدخلها نفسيات، اوكي، لانه عندها مهمات، والمهمات انا ذكرتها، ماشي. متى بتعرفيها بعد المراهقة، يعني منهم صغار بيجوهن احاسيس بس ما بتكون زي الاحاسيس بعد ما انت تبلغي، خلاص. بعد ما تبلغي هي انت تعرفي اهمية المنطقة دي، وانت صغيرة زي ما بيقولوا في السودان مسطحة ما عارفة شيء، خلاص. وبعد ما تتزوجي بالذات بتعرفي المنطقة دي مهمتها، خلاص. وبعد ولما تيجي تولدي يلا بعد الزواج هنا اهمية المنطقة دي بتتعرف لغاية يعني زي ما بقولك فوريفر للابد، ماشي. علشان كده نحن ما نعمل الحاجة السلبية دي. اوكي، بعض الناس اللي بيقول لك مثلا حفاظا على الشرف،
اوكي. يا شرف ده اللي اختاروا له منطقة البول. خلاص، يعني المنطقة دي بتطلع البول، والبول نجس. خلاص، المنطقة دي بتطلع دم الحائض، دم الدورة، ودم الدورة نجس. اوكي، المنطقة دي يعني بتطلع في حاجات كتيرة، والريحة اللي بيقولوا فيها الريحة الكعبة دي فيها بيجيها ريحة. اوكي، كيف انت اخترت شرفك تخطه في المنطقة دي؟ خلاص. نمرة 2 تاني مثلا بقول لك بتطلع روايح. خلاص، لو جينا اصلا بتطلع روايح، اي منطقه في جسم الانسان بتطلع روايح. اوكي، لو جينا العين دي بتطلع شمع، والشمع لو ما نظفته مثلا يعني تراكم، ولا ربنا او عفوا مثلا جاك مرض في اذانك، خلاص، وبيعفن الشمع ده بتطلع عفنة في اللظام، بتطلع عفنة. والعين بتطلع القضايا، والقضا وسخ. والنخر بتطلع المخاط، والمخاط وسخ. اوكي، واحيانا مؤخرا سمعنا انه عندي فوائد. اوكي، عندك الخشم بتطلع البلغم والروايح الكريهة لما تصحى من النوم ريحة خشمك بتكون عفنة. خلاص، يعني برضو فيه روايح. مثلا لو قلنا الأبط فيها روايح، لو قلنا البطن دي أساس الروايح العفنة. يعني مثلا الغايط الله يعزكم بتكون في البطن وبعدين ينزل. خلاص، اي فتحه في جسم الانسان بتطلع روايح كريهه. لو وصلنا نحن نقفل عيوننا ما نشوفن، نقفل نخرينا ما يشمن ولا يطلع عن الوسخ الفين، نقفل خشمنا لا نغلد عليه زول ولا يطلع روايح شينا. اوكي، او عفنا. نقفل ضنينا، مثلا بطننا دي لا ناكل لا نشرب نموت، لانه نمشي الحمام بنطلع روايح. اوكي، نفس الحكايه لو بقت السبب ده. خلاص، لو جينا مثلا يقول لك نمتجي مثلا زينة للرجل. اوكي، غايته الرجال اللي بيؤمنوا بالطهور دي وبيعتبروه زينة ده رجل متخلف. والمتخلف ليس ما متخلف جسديا، المتخلف متخلف عقليا. خلاص، يعني ربنا خلقها كده، صممها كده، تجن انت يعني اكتر فهم من الله تقوم ان تغير المنطقة وشكلها وتصميمها ومهماتها كلها بس علشان اسباب او افكار متخلفة في الروس. كان يعني مثلا يلا الحاجات دي يعني بجد سيئة جدا جدا. تعالوا شوفوا المعاناة اللي بتعانيها البيت. خلاص، البنت دي لما نيجي يطهروها اول شيء مثلا هي حكينا ما عارفه طهاره، بس بتشوف بالجيران طهروها. خلاص، يلا بتيجي تقول لامها مثلا يا يما طهريني، ولا يا يما انا دار الطهر. هي ما عارفه العواقب حقت الطهاره، بس عاوزه تطهر ليه؟ عاوزه الطقوس اللي بيعملوها في الطهور. لانه البيت لما يكونوا دار يطهروها اول شيء بيفصلوا ليها او بيشتروا ليها ملابس او قمصان فضفاضه للطهور، بيحننوها 3 يوم، بيحننوها لغايه ما الحنه تسود لو ما نقشوا ليها. خلاص، بيشتروا ليها غويشات ولا حلق ولا خاتم حق ذهب. خلاص، نمرة 2 بيجوا في الطهور بيقوموا يعزموا صحباته ويجيبوا لها فنانه ويسووا الكرامه ويغنوا ويهلوا ويزغرتوا، وهي مسكينه بتتململ وتتوجع في السرير. خلاص، بعد ما تطيب بيقوموا يجيبوا حافلة كبيرة يدفسوا فيها الشفع بتاعن الحلة كلهم ولاد على بنوت، ويودوهم البحر ويفسحوهم ويغشوهم الاستوديو ويصوروهم صور تذكارية. فهي شافت الحاجات دي وقامت عجبتها. خلاص، وجات غررت طلبت من امها تطهيرها. هنا الام طوالي فرحت، يا سلام شوفوا فطومه هي براها قالت ذات الطهر. انت اشرحي ليها، انت فهميها، هي ما حتفهم لك. اوكي، مجرد ما جت قالت ليكي ما تستجيبي. طفله يعني مثلا جابت لك صبغه محلوله في كوبايه، قالت لك يا يما دي صبغه انا داير اشربها، حتقولي لها اشربيها؟ حتقول لها يا بنت ما حتشربيها لانه بتكتلك. هنا نفس الحكايه، قتلتيها هي حيه. يعني علشان كده لما الواحد مثلا طفله تجي تقول لكم انا عايزه اتطهر، اساليها عاوزه ليه تطهري؟ حتقول لك انا عاوزه الطقوس اللي بتمارس في الطهار. يعني لانه مثلا والطفل هي راقده في السرير النسوان بيجن يبارك لها بيدوها قروش حسب القدره، اللي بتديها 5 جنيه واللي بتديها 10 واللي بتديها 20 لغايه ما يصل 100. يعني المهم حسب الاسر والقدره. وطبعا النسوان هناك عشان يتباهن بيقوم ان يعمل منافسه، كل واحده مثلا دي اديتها 5 هناك تديها 20 عشان تقول انا اديتها اكتر. خلاص، هنا الشافعه بتلقى ديك صاحبتها راقده في السرير والقروش جنبها كده. طبعا القروش دي ما بيشيلوها ليها ولا بيخطوا ليها، طوالي بيشيلوها بيوظفوها في البيت.
خلاص. فهي شافت وبغرت من الاخت صاحبتها دي، خلاص علشان كده جات غرت دار الحاجات دي. هي مصره كل يوم بتقول لك يا اما طهريني يا اما طهريني، امسكيها مثلا ما تطهريها خلاص، امشي حننيها واشتري لي لبسات واشتري لي ذهب وسوي لي الحفله، حتى ودوها للدايه، قول لها نحن جبناك ليها بس ما تهبشيها، اوكي؟ يعني بس امسكيها كده وفكيها عشان تقول انه طهرناها خلاص، وتعال رقدوها. وحتى لو غشيتوا ناس المجتمع قول لهم طهرناها مشان يسكتوا، خصوصا الحبوبات دي بيزن زن ما عادي. وما شاء الله خبره في الحاجات دي، بيعتبرنا دي حاجه كويسه، يعني عمل انساني قدم انه بتلقى الحبوبه بتتبنى تقول لبنتها انت اصلك ما بتقدري تمشي تستحملي المنظر، تشوفي بنتك تتالم وتتعذب، علشان كده بمشي انا. وتلقيها ما شاء الله في المقدمه قاعده، ولو راكبين برنسه بتكون راكبه قدام وما شاء الله فايره، كان ما بقت يعني مثلا تقول لك مش شحتفه خلاص، على انت مشوقة علشان يعني الحدث ده يتم يعني خلاص. وبيسوقوا الشافعة وبيسيروها، ومن هناك يسيروها ويجيبوها. طبعا هم بيحسوا بالألم اللي بتحسوا الطفلة دي، هي الوحيدة اللي بتتألم. وتعالوا شوفوا المعاناة. أول حاجة لما يجي يطهروها، بعض البنات بيطهروهن قدام صحباتهم وقدام أهلهم. أول شيء الطفلة بتكون صغيرة جدا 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 خلاص، يعني مثلا بيبدوا يطهروا زي ما أنا ذكرتها من 6 شهور لغاية عمر 12 سنة، يعني السنين دي كلها بتكون مطهره. لما تيجي 13 بتكون مطهره، لما تكون بلغت بتكون مطهره خلاص. يلا لما يجي يطهروها بتكون راقده في السرير، واحده ماسكه الرجل اليمين الرجل الشمال اليد اليمين اليد الشمال والراس، دي عباره عن ضبح، يعني حتى لو ده تفرفري حتى لو ده ترفس ما في طريقه. وفي بعض البنات بيطهرون بموس بس، يعني ما بيعملوا لهن حقنه خلاص. وفي بعض البنات بيعملوا لهن حقنه، والحقنه البنك ده بيفيك، يعني ما حيقعد لغايه ما تطيبي خلاص. تعالي شوف المعاناه اللي بتعانيها المرة. طهرت وشالت قروشها ودير خلاص اتبسطن وقاعده تونسن وقاعده تحشن، وانت قاعده تتململي وتتوجع في السرير خلاص. بيجي اول شيء يربطوك بقطعه، ليش؟ علشان ما يقول لك ما تتشقى، مش علشان ما تشق، عشان ما خايفين عليها ولا خايفين عليها تتألم، علشان تاني ما يمشوا يجيبوا الداية ويدوها قروش ويعملوا تاني الليلة من أول وجديد خلاص. الشفع بتكون مربطة كده بتبول في القصرية، يعني بيخطوا لها قصرية جنبها كده، البول بيقوم زي النار، يعني زي الزول الكاب بالله وشطة في عيونه خلاص. وطبعا بعض الناس لما انت تحكي في الحاجات زي دي مثلا او بيكون بالتفصيل بيقول لك لانها مخطونه علشان كده هي حكت او موجوعه، اوكي؟ بس الحاجه دي معاناه. الدليل على ذلك انا امس بقلب في النت شفت منظر لطفله بيقطعوا بيطهروا فيها بالموز، حرك فينين الموضوع ده. السبب ده هو اللي خلاني اتكلم في الموضوع ده. يلا تعالوا شوفوا بدعاني 7 يوم بتكون مربطة خلاص لغاية ما تطيب، وبعدين يعني مثلا بتكون ماشية بالراحة او ما بتقوم من السرير يشيلوها وينزلوها، اوكي؟ فانا دار اعرف وين الابو، اذا كانت الام جاهلة ومتخلفة وطهرت بنتها، والتخلف ده جاها من امها ولا من نسيبتها ولا من الجارات ولا من ناس الحي، وين الابو؟ ما عارف بنته دي الزمانه كانت لما يفتح الباب بتجري عليهم بتسلم عليهم يا ابو يا ابو يا ابو يا ابو يا، ما سامع عليها كم يوم. ليه ما سأل وين فطومه؟ ليه راقده في السرير والناس اللي متلمين؟ معقول ما عارف؟ لانه الطفله بيحموها امها وابوها، اوكي؟ اذا كان الام والاب هم موافقين على الموضوع ده، شوف الطفله حتكون ضحيه امها وابوها، ضحيه المجتمع، ضحيه بعدين الزوج احتمال ما يتقبلها، اوكي؟ يقول لا انا عاوز واحده زي ما الله خلقها، فهي تدخل في يعني تجيها حالات عده حالات ما عندها قبل تقبل عليها، تقبل عليه تقبل على امها اللي وافقت تطهرها، ولا تقبل على ابوها اللي ما حماها، ولا تقبل على زوجها اللي مش خلاها. في بعض الازواج يعني بيعذروا البنوت لان هي ضحيه للجهل، ضحيه للمجتمع، ضحيه لاهلها، فبيقوم بيقف معاها وما بيتزوج بيكون عايش معاها خلاص. حتى لو ما مبسوط بيحسس انه مبسوط، نقول كتر الله خيره. لكن في رجال لا، ولا بيشتغلوا بيها بيرموا عكس الهواء. وفي رجال متخلفين بعد ما يتزوجوا بيقوموا يرسلوا البيت، يقوموا يقولوا شنو؟ يقولوا طهروها. في الحاله دي انا في رايي اصلا تطهروا، تطلقوها منه، بتلقوا لكم واحد متعلم وفاهم وبيتقبلها زي ما الله خلقها،
خلاص. علشان كده نحن نتقبل الانسان زي ما الله خلقه، وما في داعي التشويه، ما في داعي للحاجات اللي اصلا لا لها منطق ولا لها اي حاجه اثبات. عشان نحن نقعد نطهر بناتنا، ونعمل نطهر بناتنا بنسبب لهم نفسيات وضغوطات واكتئاب ومشاكل. وفي بنات مثلا يقول لك حفاظا على العار، مثلا اسر يقول لك حفاظا على العار، يا تعار ده اللي مثلا بيسبب المشاكل، اوكي، او مثلا العار ده البيت اللي عاوزه تعمل العار، اوكي، حتى لو كانت مقفلين مع بيجي بس باسمنتي راح تعمل العار. وفي بنات بيعملوا العار لاهلهم مكاولهم، لانهم طهروهم، لانهم عملوا لهم عقوبه، يعني احكموا عليهم بعقوبه على جرم هم لم يرتكبوه من هي صغيره. يعني مثلا طهروها لانه خافوها بعدين تطلع برا وتجيب لهم العار وتجيب لهم مشاكل، فعشان كده طهروها، لا اخذوا رايه ولا استشاروها وسلبوا حقوقها كطفله وسلبوا حقوقها كامراه، ويعني مثلا جردوها من الاحاسيس والمشاعر نهائي تماما. خلاص. علشان كده الواحد بيقوم تكاوي اهلها، بعضهم يكاوي اهلهم وبيمشوا يطهروا عشان يقول لهم كده اصلا انتوا خايفين من العار، انا راح اجيب لكم العار. اوكي. الحين ما مثلا في بنات ما مختونات، يعني في بنات ما مطهرات، هل جابوا العار لاهلهم؟ بالعكس، عايشين في امان وسلام ويتزوجوا، حتى واحدين متزوجوا وقاعدين ومؤدبين ومحترمين ومثقفين. ليش؟ لانه اهلهم وثقوا فيهم. لما انت تطهر بنتك معناتها ما واثق فيها، خلاص، يعني من صغيره انت حكمت عليها انها البنت دي ما كويسه، علشان كده اتخذت قرارك وطهرتها. فنحن لازم نتخلص من هذه العاده، ونخلي المجتمع والحكومه والدوله ككل يقفوا معانا كنحن، يعني مثلا بنسعى للقضاء على هذه العاده. اول حاجه يضعوا قانون صارم للنسوان اللي بيطهروا، والام والاب ذات يعملوا لهم عقوبه لانهم هم وافقوا او شاركوا في هذه الجريمه. خلاص. يعني الدايات الحيمات في الحله ديلا مثلا بيطهروا، خلاص، حتى لو مانعينهم تحت بيطهروها، بيشيلوها بالدس كده بيطهروها، خلاص، ما عليها، هي عاوزه تقبض القروش، اوكي، بنتك دي تتضرر ما تتضرر، وهي ذات بتكون عارفه ضرر، يعني الحكايه دي ضرر وهي مالها، انتوا مش تطهروه، خلاص طهروها، المهم تدوني قروش. خلاص. علشان كده نحن لازم من الحاجات دي نتخلص منها تماما، ويضعوا قانون انه القانون ده لا يكون سجن ولا يكون دفع دية ولا قروش ولا ما أدراك، اوكي، يعمل يعني بتر لعضو أو جزء في المرة دي. يعني مثلا بالطهر دي يقطعوا لي يدينا تشك، زي ما هي هناك حرمتها من المهمة حقت المنطقة دي، هنا يحرموها من يدينا دين، لا تقدر تشيل لا تقدر تنزل، ويجيها عقدة نفسية عديل كده. يعني النسوان يتكلم يقول أنا شفت فلان متفرتكانة قطعوا لي يدها ليه؟ عشان طهرت بيت ناس فلان. خلاص. هنا تاني يطير للابد، ما في واحد دي بيكون طهر، قدوا له عينه، اقطعوا له نخرتها، اقطعوا له خشمها، زي ما هي شالت لها حاجه من هناك هنا شيل لها حاجه، ولازم نعاقبها والدوله تقيف معانا والناس يوافقونا، لانه دي حمايه يعني. وفي نفس الوقت يعني الحاجه دي بتسلب حق الطفوله. وتاني اكرر، حق الطفوله، حق البراءه، حق المراه هي صغيره لغايه ما تكبر، اوكي. يعني معاناه ما عاديه. وفي نسوان مثلا بنات بيطهروهن بيحصل لهم عقم بسبب الطهاره، يعني موت توليد، يعني الام والاب والاهل والمجتمع يكونوا هو السبب في العقم حق البنت دي، حرموها من انجاب بيبي. خلاص. يلا مثلا الواحد تكون ماشيه لحاجه ولا شيء وعرفت ذنبها، هتيجي تقول لك عافي ليا، انا عملت لك يا اخوي، العافي دار يعمل شنو؟ الليله ده لا الشعر بيقصوه بيقوم، ولا الضفر بيقطعوه بيقوم، منطقه ما بتقوم نهائي، والزول ما بيعيش مرتين. خلاص. علشان كده انا احفي لك ليه؟ ما اصلا ما تحفوا لهم، اصلا ما تحفوا لهم، لانه يعني مثلا من انا احفي لك صح في اللحظه انا اتعاطف معاها او البنت تتعاطف معاها وتحفي ليها، لكن لما يحصل موقف مثلا بيذكرها بالحاجه دي حتتأنم وحتزعل لانه هي ما عندها الذنب، اوكي. وتلقاها معزوله من دول البنات، يعني مثلا تلقاها ما مجتمعه مع البنات، ليش؟ لانه بتنظر لنفسها هي مختلفه عنهم، اوكي. لكن تتكلم مع نفسها تقول الاختلاف ده انا ما عندي فيه ذنب، اوكي. لو هي عندها الحاجات دي، يعني مثلا حاجه صغيره، ما تقوم تخليها تنسى النعمه اللي عندها كلها او تقف فيها، بس يعني بقيت الحاجه المؤلمه. يلا دعوة من هنا للمجتمع السوداني ككل، وللمجتمعات اللي مثلا بتمارس الحاجة دي، لازم يعني مثلا نحن نتخلص عن الحاجة دي، لأن أول حاجة تقليل
في يعني تغليل من حق المرأة عموما، وتشويه لها وتسبيب أمراض كثير يعني ما عندها حد ولا عليها عد. وفي نفس الوقت تغيير في خلق، يعني خلق الله خلقها كده، يعني الله جابها كده، الله صممها كده، انت ما عاجبكن التصميم ولا ما عاجبكن الخلق ولا قصتكن شنو يعني. اوكي يلا نحن نتوقف هنا، وفي امان الله، مع السلامة. انا بحملكم المسؤولية كاملة. انا هبلغ جميع جمعيات حقوق الانسان. والله يابا حرام وريني ايه ذنبي، والله يابا حرام وريني ايه ذنبي، كان انت تكسى علي تطعني في